200,000 فقط خوتي، 200,000 فقط. rideau enfant 3 pièces، قوة قوة قوه، deux panneaux وال voile تاعو 200,000 عند محلات خير الدين ولاية عين دفله. وهذو زوج les embrasses 15,000 للزوج، 15,000 للزوج اللي يشدوا ال rideau. المهم هذا rideau enfant دخلونا بزاف les motifs فيه، صورت لكم خمسة les motifs، واللي ما صورتهم لكمش تلقاوهم في ال magasin. تفاعلوا معنا خاوتي، les j'aime، les commentaires تاعكم باش طلعوا les points تاعكم. وكي طلعوا les points تاعكم كاين كل شهر، كل نهاية شهر، زوج فائزين بهدايا قيمه، الاول والثاني. المهم مرحبا بكم خوتي، تفاعلوا معنا، les j'aime، les commentaires. ال rideau هذا راه متوفر بكمية كبيرة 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 خوتي، l'essentiel راه كاين خيرات منه. 3 pièces rideau enfant 3 pièces 200,000 فقط. وعندنا غير voile وحده ثاني، voile وحده normalement هو ال prix تاعو يا 80 يا 90، نسيت السومه تاعو. l'essentiel متوفر ثاني voile وحده. مرحبا بكم خوتي، تفاعلوا معنا، les j'aime، les commentaires، وطاقوا حباباتكم، طاقوا صحاباتكم، وبارطاجوا لنا هذا الفيديو. تحياتي لكم خوتي من 58 ولايه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير الدين، الصدق والمصداقيه.